شحال راه الساعة؟ 7:45. وشحال أدى اليوم؟ 57. والله أنا اليوم كني عطش يا أخو، راني نقول لك يومك حل من رمضان فات. ما تقلقش ما تقلقش، ما بقى والو، غير 5 دقائق برك. اهدى برك، درك تجي 5 دقائق بالسياسة، ما بقى والو. ما راش يأذن. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله اللي ودنا الله تعبنا كاع. شربوا ماء بلا من المطور يا أخي. واه بسم الله. حبس يا جدك كوليرا، باغي تقتل روحك تقعد تشرب. ما راك تسمع في الاخبار كوليرا ماتت. اش من كوليرا يا خوالي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. خاصني شعر نقتل روحي مع رمضان هذا. شنو الكوليرا اللي جاتنا في رمضان هذا؟ والله الا مصيبة، والله لا مصيبة. نشربوا ربي ماش حتى جمل اللي نقعدوا يومين ولا 3 ولا 4 بلا ماء. الماء سر الحياة يا اخو. واش بيه؟ اصبر اصبر اصبر. جاني message موبيليس. على بالي داك ال message بالك تاع العرض، لا ما على بالي تاع فليكس. والو حاجة جديدة. واش باش تقول موبيليس لا وجود للكوليرا، مجرد إلهاء الشعب من اجل الانتخابات. إيه. ما فيش لا كوليرا لا والو. عرفتهم. باش لا اشرب اشرب. انا نشرب. عطشت بعد. لا كوليرا لا والو. Yeah. I might link my ting from barking 7 a.m. in the morning.